بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى سائر النبيين. اللهم صل على نور الأنوار واستدر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وعلى وآله وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ صلى الله عليك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم